ماكس لازمك دم يا بو اخي، بتروح لعبته اليوم. ذيب، خليه تو، خليه، انا طاح لك. سل سل، ما تخليش يروح. كبير اسرع حبيب، فما كرهبة غادي كاي كنت تنجم تاخوها، ما خيتاش. ارجع، لك عامل زوز كيلات. هذيب، جيب لنا score. هذيب ما عادش تكيل يا خويا، هاك عامل زوز كيلات يا خويا، جيب لنا score. هاي تو طيحة خايبة تو، ان شاء الله تلقى كرهبة لهنا. جيب كيك، هاي جيب كيك، امشي مع ال zone. حلب لك هم زوز، حلبولك حلبولك، او واحد منهم. اخرج من ال zone، اخرج من ال zone لوتي وخذ الدم كان لقيت فما كرهبة غادي يا بو يشدك هذاك سيد. يحطوا بخير ميك على الاخر، كان يشدوك هذيك. برا ركز هكا وركز هذيك، ركز اخويا ذيب، ركز ركز، مازال في القاريطة. اخرج، شد يمينك، هاي شد يمينك، ما تطلع لهمش، ما تظهر لهمش هذيك. هاي من هنا ما تظهر لهمش ديما تو. ليه ريت كان خرجت راهم فنشوك. خليك هذيب ديما يمشي، ما حتى جات اللي جا قدامك اقتلو. اما ماكس اخويا يعني نتكلم برشا، désolé صح. ديما تور كعبة ثلج، كعبة ثلج، نعزك امها من القحبة. level 73 يلعب كيفك انت، هذا غالب ثلاثة قطعات مش بالقطعة برك. مو سي برا عادي يا بربي، عندي damage. This better be good. My wife and I were enjoying a very nice morning and a very expensive bed and breakfast. Sorry, sir. Thought you should see this. توج على زكم الكيل شريك. حتى النبض رايح. مش معاك بتاع ماكس، نعملو خمسة تراح، أربعة تراح. لا لا. يعني تعرف علاش؟ لازمني اليوم نطلع grand master. اليوم حلت ال saison الاولى، اذا ما تربحش في نهار تطلع ال heroic، ريت من ال heroic تطلع ال grand master، فهمتها؟ يعطيوك chance، فهمت؟ حليتها هذه لنا ولا غير؟ ايه حليت نتاعي. لا ما معايا حلبت روحي. انا تعرف جيراننا. ها؟ commande بحذاك. مم. لعبت.